أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون. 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 فتعالى الله الملك الحق. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. فتعالى الله الملك الحق. لا إله إلا هو رب العرش الكريم. ومن يدع مع الله إلها آخر. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به. لا برهان له به. فإنما حسابه عند ربه. فإنما حسابه عند ربه. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه. إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا يفلح الكافرون. जब मेरा ये लफ्ज़ ख़त्म हो जाएगा ना आज फिर إنه لا يفلح الكافرون. إنه لا
يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون कोशिश करें ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه ومن يدع مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وارحم غنى नहीं होगा ना यहाँ पे وارحم नहीं होगा وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين صدق الله العظيم صدق الله العظيم